هل طفلك يعاني في الليل من السعال أو الكحة؟ هل تبقين مستيقظة تراقبينه وتتمنين فقط أن يرتاح وينام بسلام؟ لا تقلقي، جئتك اليوم بوصفة طبيعية وآمنة تخفف السعال وترطب حلقه. صلي على النبي الكريم في تعليق، وادعميني بمتابعة وقلب للفيديو. الوصفة بسيطة: خذي موزة ناضجة، قشريها وقطعيها، ثم ضعيها في برطمان زجاجي. أضيفي ملعقة صغيرة من السكر الطبيعي، وضعي البرطمان في حمام مائي على نار هادئة لمدة 10 دقائق حتى تطر الموزة ويخرج منها سائلها المفيد. دعيه يبرد قليلا، وقدمي لطفلك ملعقة صغيرة دافئة صباحا وأخرى مساء. من عمر سنة فما فوق، آمنة تماما وبدون أي مواد ضارة. الفوائد: تهدئ السعال، ترطب الحلق، وتمنحه نوما هادئا وطعما لذيذا سيحبه. اكتبي في تعليق اسم بلدك واسم طفلك لأرسل له تحية خاصة في الفيديو القادم. ولا تنسي، شاركي الوصفة مع كل أم تبحث عن الراحة لطفلها.